حكايات السبيل بالدارجة، قناة خاصة بعشاق التراث الشعبي المغربي باللسان الدارج. لا تنسى الاشتراك ليصلك كل جديد. وحكيتنا الليلة حكاية حصرية على قناة حكايات السبيل بالدارجة بعنوان الفقيه البخيل. كتابة القصة وفاء العمري. وقبل كان يا مكان ما يحلو الكلام إلا بذكر الرحمن والصلاة والسلام على نبينا العدنان عليه أفضل الصلاة والسلام. وكان حتى كان والله كبير وفي كل وقت وزمان، حتى كان الحبق والسوسان في حجر نبينا العدنان، حتى كان في قديم الزمان وسالي في العصر والأوان، حتى كان العماي يخيط الكتان والزحاف ينقز الحيطان والبكم ايدي على الخبار في كل مكان، حتى كان وكان البكم يقول حس الخيل جاية والله لا جاية، والعمى يقول أنا بعيني حسبتهم 10 و8، والزحاف يقول غير جاب الله جريت ونقزت واحد الحيط. واش نقول لكم فيه 3 متر علو ولا 5، أما كون دازو فيا وفارقت الدنيا الفانية. وفي هاد الزمان والأوان دولة حكاية، حكاية الفقيه البخيل. ترك حرصك على الدنيا وفي العيش لا تطمع، ولا تجمع من المال كتير ما تدري لما تجمع، وما تعرف في أرضك ولا في أرض الغير تسرع. رزقك مقسوم وسوء الظن ما ينفع، فقير كل من يطمع وغني كل من يقنع. وفي دوار بعيد ما عنده عنوان كان عايش واحد الفقيه، راجل عجوز وكبير، والله يكبرنا ويكبركم على طاعة الله، متقي الله ومعروف بين أهل القبيلة بإيمان وتقواه، وكل كان يحترمه ويتشاور معاه في أمور الدنيا والدين. ولكن كما قالوا زمان حتى زين ما خطاتو لولا، والكمال لله وحده، وكل عيبه والله يسترنا ويستركم. المهم كان الفقيه معروف عليه البخل والشح، كان شحيح وبزاف، رغم أنه كان راجل كبير وما بقى عنده جهد الخدمة، كان كل شغال في أرضه يديرها بيديه وما يسخى يجيب اللي يعاونو، رغم أن ربي كان ميسر عليه. وفي يوم من أيام الله خرج الفقيه اللي كان سميتو الطاهر للسوق يتسوق اللي كتب الله، واللي أغلب الأحيان يكون هدايا من الأحباب والأصحاب والأصدقاء اللي كانوا يعرفوه بالشح ديالو، ولكن كان عزيز عليهم لأنه كان من غير هاد الخصلة الخبيثة كان راجل مزيان حقاني، ما ياكل رزق الغير ولا يتعدى على شي حد. حتى جا قاصدو واحد الشاب باقي صغير وقال لي أنا مزاوق فيك السي الفقيه، إلا ما خدمني يا عندك إيه سقسي لي شي حد من الحباب والصحاب. وشاوروا عليا الناس نجي لعندك، وقالوا لي الفقيه الطاهر راجل معروف وسط القبيلة، وأنا شاب غريب ما عندي لا فين نبات ولا منين ناكل، ولكن بدراعي ونخدم من نيتي وما نغش. ويقول لي الفقيه وشحال أجرتك؟ رد الشاب وقال أنا ما بغيت لا دنانر ولا ريالات، أنا بغيت غير اللي يستقبلني عنده ويديرني ضيف الله. الفقيه سولو وشنو سماك الله؟ رد الشاب وقال على ما كانوا ينادوني والدي الله يرحمهم، يقولوا سير المختار رجع المختار. الفقيه فرح وضربات ليه في راسو كلمة بلا إجارة، وهو اللي محتاج عوين، وصحته تهرسات وما بقى قاد لا على حرث ولا حصاد. هو يقول للمختار تخدم عندي وتعاوني، أنا ومراتي مرا عجوز
ودير فينا أجر مع الله وتعتبرنا بحال والديك. هو يرد المختار: متفقين السي الفقيه، وما نلقاش حسن منك راجل متقي الله ويتقى فيا وجه الله، ولكن بشرط وحيد. هو يرد السي الفقيه وقال: يا قلتي السكن نسكنوك والماكلة والشراب نوكلوك، معنا أنا ومرتي في ماعون واحد، والله يسمعنا أخبار الخير، قول ما عندك. قال المختار: أنا ما نقول نرتاح ولا نتشرط، غير منين يكمل العام اللي يخدمني عنده نعطيه قتلة عصا، وإلا طرات مني شي حاجة ولا قصرت في خدمتي قبل العام يعطيني قتلة عصا ويطردني. الفقيه زاد معاه الزيد وبقى يدور الكلام المختار في راسو، ولكن كلمة بلا فلوس وفابور هي اللي بقات تدور ليه في الراس، وقال: لابد هذا المختار ما يغلط شي نهار ولا يرفض يكمل شي عمل، وديك الساعة نطردو، ويل أخطأ شي خطأ كبير نعاقبو، علاش لا؟ واخا هاد المختار باقي صغير ما نظنو يصبر هاد الأيام والشهور. هنا الفقيه من خصلة البخل والشح بدا يدخلوا الخبز والضغينة. قال الفقيه: على بركة الله، واليوم بيناتنا تحكم، إلا كتب الله العمر والعام طويل. مشى الفقيه الطاهر والمختار قاصدين الخيمة عند مرات الفقيه. مرات الفقيه واللي كان سميتها الطاهرة فرحت بالمختار وقالت ليه: شوف ولدي المختار، أنا ما رزقني الله بذرية، وإن شاء الله تكون بحال ولدي. حطت اللي كتب الله وتعشاو، ووجدت الطاهرة مكان المختار ينعس فيه، وغير صبح الصباح: يا فتاح يا رزاق يا مقلب القلوب، والله يقلب قلوبنا وقلوبكم على الخير. ناض الفقيه الفجر يودن، لقى المختار حاضر ناظر وموجد ليه برادتي وحاطو فوق الطيفور، وموجد ليه بقراجة الماء الدافي يقيه من برد الشتا. الطاهر ما توقع من المختار هاد الشي، ولكن العربون باين. فرح الفقيه وشاف مصر قلبه وعينه، ومن فرحتو بيه انسى الشرط وما حكاش لمرتو الطاهرة. من بعد صلاة الفجر بلا حتى كلمة ولا يوري الفقيه المختار ما يعمل، وتقول المختار مسانس بالمكان. مشى نقى كوري البهايم وبدل ليهم العلف، ونقى الأرض من الشوك والربيع اللي يضر وما ينفع، وبدا يقلب في الأرض ونقى عش الدجاج وعطاهم ياكلوا. ومنين جا وقت الغدا مشى يعاون الطاهرة مرات الفقيه في شغل الدار. المهم المختار كان ليهم كي الحلم وهدية من عند الله، ما يعيا وما يكل وما يرد كلام وما على لسانه نعام السي الفقيه هي الأولى وما يكون غير خاطرك. دازت ليام مع المختار حدورة زرابي جراية ما يعكر صفاها شي، حتى وصل الثامن في الشهور، والغلة من يد المختار مع الاجتهاد ديالو وتفانيه في عمله اطلع منها الخير الكتير. وعمر الفقيه الطاهر شافها من ايام شبابه. ايوا الفقيه بدا يتصير معاه الحال وتيشوف المختار ما شاء الله القلدة وحتى حاجة ما توقف قدامه. عرف أن طرح عصا من هاد الشاب توصل بالفقيه للقبر وتكون هي الخرة ديالو. ايه هي السي الفقيه أصبح الخوف ملازم يامو، وحتى من أحلامه كانت كلها فيها المختار تيعطيه طرح عصا وهو اللي صحته على قدو. قرر الطاهر يصارح الطاهرة مرتو بإجارة المختار، رغم أنها إلا سمعت بالخبار تعايرو بخلو وشحو كي العادة. غير سمعت الخبار وكما كان متوقع سمعته خل ودنيه. ومنين سالت الطاهرة من تقطاب الطاهر قالت ليه: ايوا يا سي الفقيه، المختار من خير الشباب، طيب والأخلاق والأمانة وعزيز عليا بزاف، وانت طحتي في شر عمالك ببخلك. ويرد الفقيه وقال: ياك الطهرة يا مرتي العزيزة، هذه هي 10 سنين بغيتي لي طرح عصا وانا اللي راجل كبا من الشيب. وهي ترد الطهرة وقالت:
كون كانت هاد الطرحة عصا هادي 30 عام والله يا راجلي العزيز ما نحزها فيك، وخصوصا كنت ربيك على خصلتك القبيحة، ولكن الزمان دا منك الكثير. هو يقول عتقيني بالحل، أنا عارفك مرتي العزيزة، عندك لكل مشكلة حل وحيلة. وترد وقالت ما عليك غير تطلب منه شي حاجة مستحيلة وما يقدر ينفذها، وهنا تقدر تقول له يمشي بحاله وحرام نضربوه. كما قال مهما كان عويننا وسندنا. هو يقول الفقيه ولكن مرتي العزيزة أنا تتعرفيني، حتى الكذوب ما ندور به، حشومة وحرام عليا من بعد هاد السنين كلها نوض نكذب. وهي تقول الطاهرة حتى البخل راه حرام، وربي الكريم قال ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم. صدق ربي الكريم في آياته، وهانت تتوقع في شر أعمالك. ايوه هادي ما قريتيها السي الفقيه. مهما كانت معزة المختار عندي كبيرة هو باقي شاب والدنيا باقا قدامه، إلا كتب الله في العمر. أما أنت رفيق دربي ودنيتي، واخا كانت غير بالقليل ومضيقها عليا، ولكن أنا بنت الأصل وما نفوتك. وهذه غير كدبة صغيرة باش ترد بها على نفسك الأذى، وربي كبير ورحيم يغفر لك إن شاء الله. الفقيه عجبته الفكرة وقال حيلة الطهراء هي اللي غادي تفكني، واخ أحمل الكذبة تقيل عليا وعلى لساني تقل، وربي يسهل ونشوف شي وقت مناسب نقدر ننطقها. باقي من الأيام شهرين بعرضها وطولها، وبقى الطاهر اليوم نقول غدا نقول حتى مشات الأيام جراية ما حس براسو حتى بقى على العام يومين بالتمام، والنعاس جفا جفنو والخلعة قبطاتو من راسو حتى الأخموس رجليه. هو اللي عمرو كلا العصا من ايام فلقت الفقيه في المسيد. تشجع وبقى يستغفر بولانا ويقول هذه كتبتي الثانية والأخيرة من ايام كنت نتبع الطهرة منين كانت تمشي عند العوينة تصبر الحوايج، وكان حبها في قلبي نار شعلة ما تهدى، حتى خطبتها لي المرحومة وقلت ليها غير من اللي اختارتك، انا قاع ما كنت نعرفك. ايوا السي الفقيه طلعتي بخبيزتك والطهرة المسكينة ما على بالها. المهم الطاهر عيط على المختار وقال لي شوف ولدي المختار، انت شاب ما منك جوج، مخلص في خدمته ويعطيها كل وقته، وكما وصانا ربي الكريم رحم الله عبدا عمل عملا فأتقنه. وبقات لك مهمة وحدة معايا، وغدا بمشيئة الله تمشي الحال سبيلك. رد المختار كما عدتو قال امر تعمل السي الفقيه انا موجود. هو يقول لي الفقيه شفتي الضايه اللي عند الدخله ديال الدوار؟ هو يرد المختار نعرفها، الا بغيتي السي الفقيه نسقي لك منها انا موجود. هو يقول الفقيه والهضره تخرج من بين دروسو وتقول لسانو ملجوم، وخاف المختار يعيق بالكذبه ولكن تشجع وقال وعينيه مغمضين انا مأجرها لشي عفاريت من الجن، وهادي عام ما جابوا لي اجرتي. الفقيه حل عينو وبقى يشوف المختار شنو تكون ردة فعله على هاد الكذبة اللي واضحة وضوح الشمس في نهار جميل. رد المختار على نيته وقال وشحال هي أجرة هذا الضياع؟ اليوم قبل غروب الشمس يكون عندك رزقك السي الفقيه. الفقيه لسانه تلجم وما عرف باش يجاوب وبقى ساكت مصدوم شوية، وهو يقول الليلي هاليها نكملوا ما بديناه. هو يقول المختار 100 دينار ذهب. المختار ما زاد كلام ولا نقاش، امشى هز واحد الصوت ومشى قاصد الضايا اللي عند طراف القبيلة. والفقيه بقى غير مدهوش حال فمو مسمر في مكانه، ما نطق ما عرف ما يقول. من بعد ما فاق من الدهشة رجع عند زمان الطاهرة وقال لها والله لا، المختار من نيته طاق ومشى قاصد الضايا. وهي تقول الطاهرة المختار عرفتو مزيان ورويتو، رغم انه شاب محزم لخدمته
وفايق لشغالو، إلا أنه فيه شوية ديال النية وشفتو تيتيق فيك ثقة عمياء. وهادي هي مزيت أنك ما معروفش عليك الكذوب. وهذا مكان من الطاهرة والطاهر. ما نكملش لكم الحكاية، هذا محال يا سادتي يا كرام. أما ما كان من حكاية المختار، وصل عند الضايع وجبد المصويطة وبقى يضرب في الماء بحر جهدو. شوية وهو يطلع منها دخان، تجسد بيه مخلوق يرهب الرجال الشداد، واللي داو وجابوه في الزمان. أما المختار ما ترعب ما تزعزع. هو يقول العفريت: شكون هذا المخلوق اللي قلق نعاسي وفيقني من حلا أحلامي؟ اليوم تكون أخرتو على يدي. هو يرد المختار وقال: دير فيا ما بغيتي، ولكن من بعد ما تعطي الحق لما ليه. هو يرد العفريت: إنا حق، وشكون هاد الفقيه؟ هو يقول المختار: شوف، أنا ما مزعزع من هنا حتى تعطي للسي الفقيه الطاهر تمن كرة ضايع اللي عايش فيها انت. وهو يرد العفريت وقال: ما في خباري هاد الأمر، أنا نصيفط لك ولدي الصغير العفريت الزرق، هو اللي مكلف بالأمور المادية لكل قبيلة. ومن بعد وقت قصير خرج عفريت زرق، وكان حجمه صغر من العفريت الكبير، وقال: شنو هاد الأخبار اللي سمعت؟ هو يقول له المختار: كما سمعتي، السي الفقيه خاصو رزقو كرا ضايع. هو يقول العفريت الزرق: وحنا ما بخبرنا هاد الضايع ملك واحد من الإنس، هادي عام وحنا ساكنين فيها وما علمنا حد بهاد الكلام. هو يقول المختار: السي الفقيه داكشي اللي قال، كرا عام اللي عندكم 100 دينار ذهب. هو يقول العفريت الزرق: ولكن المبلغ كبير على هاد الضاية الصغيرة، واللي حدا هاد الدوار الحزين ما يجيب لينا حد عطايا ولا يستدعينا فيها شي حد في شي صحة نكونو خدامو. وهاد الشي علاش تركنا واحد القبيلة من بعد ما سجنو مشعوذها اللي كان مخدمنا، وجينا نترزقو رزقنا هنا. هو يقول المختار: بلا ما تطولوا عليا في الكلام، انا جيت مسخر، وإلا ما ديت سخرتي والله لا تحركت لكم من لهنا، وانا عليكم بالصوت حتى تقولوا واك واك. العفريت الزرق مشى تشاور مع باه العفريت الكبير اللي قال ليه: شوف ولدي، حساب خبرتي الطويلة في عالم الإنس أكثر من 100 عام، هاد الإنسي ما عندنا ليه طريق، ما خاف منا ولا ترهب ولا هرب ولا يآمن بسحر سحارة، كل طرقانه مسدودة وما معاه غير المعقول، نعطيو حقه اللي قال عليه ونتهناو منه. هو يخرج العفريت الزرق، بغى يدير فيها مطور وعفريت، وقال ليه: أنا غنعطيك رزقك، ولكن على شرط، غنحط 100 دينار ذهب في هذا المكان، واللي نتسابقوا أنا وياك بدورة على الضايع، واللي وصل للدنانر هو الأول ياخدهم، ومن عندي لسبقتيني نزيدك 100 لويزة ذهب. هو يقول المختار: موافق، ولكن أنا معروف عليا شاب قوي وقوي بزاف، وسرعتي ما يقد عليها حتى شي إنسي ولا حتى شي مخلوق من بني جنسك، وأنا ما نزل من شأني مع عفريت هو الصغير في قبيلته. أنا غادي نجيب واحد صديق غير صغير حتى هو في قبيلتنا وتسابق معاه. العفريت الزرق فرح وقال: اتفقنا. مشى المختار عند الغابة اللي حدا الضايع، وصيد جوج ديال الأرانب، واحد داه في يديه وواحد مخبيه تحت الجلابة. هو يقول العفريت: على بركة الله، واطلق الأرنب الأول، والعفريت حتى هو انطلق يجري بأسرع ما عنده. الأرنب الأول اللي طلقوه مشى للغابة، وبسرعة المختار جبد الثاني بلا ما يشوفوا العفريت الزرق. العفريت الزرق مني وصل لمكان الفلوس دهش وما فهم من الأمر والو، ولكن الرهان رهان وخاصو يكون قد الكلام وقد رهانو، وخاف من المختار خصوصا من بعد كلام باه العفريت الكبير وحاكم القبيلة. أعطاه 100 دينار ذهب وزادوا 100 لويزة ذهب. المختار قبل ما تغيب الشمس ويرخي الليل سدولو والقمرة تنور بنورها
وتزين الأرض بخيوطها الفضية. الفقيه غير شاف المختار راجع وهو اللي ظنه هرب من بعد هاد الطلب الغريب. هو يشوفه هاز الشوال على كتفه، هو يقول: هاد المختار يا مطور وخبيت ولا نية وما عنده عقل. دخل المختار على الطهرة والطهر وعلى الطيفور، حط ليهم من الخير الكتير اللي هاد المرة ما كان زرع ولا شعير، كان ذهب وكنز كبير. ومن بعد ما حكى المختار ما طرا وجرى واللي كان غريب وعجيب وصعيب يتصدق على أي مخلوق، الفقيه ومرته تيقول مختار لأنهم عاشروه عام من الأيام وما شافوا منه غير الخير. الطهر قال المختار: شوف ولدي المختار، كو كان عندي ولد نتمنى يكون بحالك في أخلاقك وشجاعتك، ولكن ولدي أنا من قوة خوفي من العصا اللي اتفقنا عليها آخر العام أصبحت نستاهلها. من بعد هاد الكذوب والشح اللي فيا، غدا نفذ اللي اتفقنا عليه وخوض هذا الرزق كله تستاهلو، وتعيش بيه عيشة مزيانة وتزوج بيه شي بنت الناس، راك تستاهل كل خير. رد المختار وقال: حتى أنا لقيت فمي الطاهرة الأم اللي عمري شفتها، والسي الفقيه راجل مزيان وحقاني رغم الخصلة القبيحة اللي فيه واللي تيأذي بها نفسه قبل الناس. قررت نبقى معاكم ونكون الولد اللي مرزقكم الله. هو يرد الفقيه وقال: مرحبا بولدي المختار، وعطيتيني درس كبير بعطائك، والبخل اللي فيا بمشيئة الله ما غيبقى، ولكن حاجة وحدة فقط راني في راسي، هي الشرط الغريب اللي ما تستفد منه والو: لقاء خدمتك عام على طوله وعرضه بكل إخلاص. هو يرد المختار وقال: رغم أن سني باقي صغير، ولكن مع اليتم خلاني نشوف من الدنيا الكتير اللي يتعدى عليا واللي ياكلني في رزقي، ولهذا قلت أنا ما باغي من الدنيا غير مكان بات فيه وما عن ناكل فيه بلا ما يتعدى عليا حد، والطمع اللي في بنادم غايخليه يوافق وربي ما يخيبني، لأني تنعمل بنيتي وما نغش وما نكذب وما تلقاو معايا طريق غير أنهم تيصبروا ويكملوا العام وياكلوا الطرحة ديال العصا، ناخد حقي منهم ونمشي لحال سبيلي. وهذا ما كان. المختار عاش مع الطاهرة والطهر أحلى الأيام، واللي الفقيه نعم عليه ربي وأصبح يصدق على الفقراء والمعدومين وياكل مآلد ما يكون ويلبس حلى ثياب، هو والمختار اللي زوجو قام ليه عرس ديال ولاد القياد، وكانت العروس للات البنات وولدوا الولاد والبنات اللي فرح بيهم الفقيه ومراته واعتبروهم أحفادهم من دمهم ولحمهم، وعاشوا في سعادة وتبات ونبات. وهذه هي حكاية الفقيه البخيل والمختار وشرطه الغريب. وهكا تنعرفوا أن اللي حسن الظن بالله نال السعادة في الدنيا والنجاة في الآخرة، والبخيل هو الإنسان اللي ما تيحسنش الظن بالله. ايوا شنو نقول لكم، الله يهدينا ويحن علينا ويخلي لنا والدينا والناس العزاز علينا. وحكايتي كانت الناس اللي توزن الكلام وتفهم المقصود بين السطور، ونخليكم بخير وراحة والحكاية أخرى إن شاء الله. حكاية السبيل بالدارجة.
قناة خاصة بعشاق التراث الشعبي المغربي باللسان الدارج. لا تنسى الاشتراك ليصلك كل جديد.